المحتمي بقدس العلي العظيم، يسكن بأمان في ظل العليم. يا رب أنت إلهي اللي بي وثقت وعليه توكلت، وأنت ملجئي وحصني المتين. لأنك يا رب تنقذني من الوباء المهلك وتخلصني من مكر المتربصين، رحمتك تغطيني وقدرتك تحميني، ووعدك الحق درعي وحصني الحصين. فلا أخاف من جنة تسري بليل، ولا إن عبست في النهار الشياطين، ولا من وباء في الخفاء مستتر، ولا من بلايا في الظهيرة منتشرين. لا يمسني السوء، وإنت تعصمني عن يميني وعن شمالي، وإنت خير الحافظين. لكنك تجعلني أشهد بعيني عاقبة الظالمين. يا رب أنت ملجئي وحصني الحصين، فلن يصبني شر ولا تقرب بلوى من مسكني، وفي جميع طرقي تحفظني بملائكة كرام حافظين. بإيديهم يرفعوني لو تعثرت بحجر رجلي، فأمشي مطمئن في عرين الأسد وأدوس على الأفاعي والتعابين. لأنك يا رب قلت اللي يتعلق بي ينجده، وأرفع من عبادي العارفين، وأستجيب لمن دعاني وأفرج دقته وأجعله من المكرمين، أنجيه وأبارك في عمره وأجعله من المقربين.